السؤال الملح دلوقتي قوي، فكرة الهجوم غير المبرر على المناهج الأزهرية، والبعض يطلع على الشات ويقول ده الإمام محمد عبده كان بيقول أنا محتاج وقت عشان أكنس اللي درسته في مقررات الأزهر. والله هو يعني الأزهر هو اللي منع الإرهاب، والأزهر نسق مفتوح درسنا فيه كل شيء، ودرسنا كيف نفهم وكيف نستوعب كل شيء. ولذلك الدعوة هذه دعوة في الحقيقة ساذجة، لأنها كل ما يعترض عليها موجود في السنة، فبيعترض على السنة، فكل ما بيعترض عليه في السنة موجود في القرآن، يبقى بيعترض على القرآن. يبقى إذن ده بيستدرجني، ده مكسوف يعترض على القرآن علشان الناس ما تكش يا عيني عليه، ويروحوا يرفعوا عليه قضايا ويروح في الكلبوش. فراح مسك في السنة، فلقى السنة برضه مش ماشي، فراح مسك في مناهج الأزهر. يا عيني سلامتك يا حج. طيب إذا كان الأمر كذلك، أمال إيه الحقيقة؟ الحقيقة التي تغيب عن الناس سواء كان المتكلم أو غير المتكلم هي أن هناك فارقا كبيرا يا سلمى، احفظي، بين النص وتفسير النص وتطبيق النص. النص ده قد يكون قرآنا، وقد يكون سنة، وقد يكون نصا فقهيا لأحد المجتهدين مرتبطا بزمنه، وقد يكون هذا المجتهد معاصرا موجود الآن. لكن هذه ليس نصا شرعيا، وإنما هي فتوى متعلقة بواقع معيش. فلا يأتي أحد ويأخذ بالنص دون تفسيره، ما ينفعش، لأن النص دون تفسيره هيبقى ما يريده الإنسان. يجي نلاقي نص في القرآن الكريم وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين، وهم على طول يقول لك إيه؟ وقاتلوا. اهو مش بيقول لك وقاتلوا، هو فهم وقاتلوا وما فهمش بقية الآية. ولذلك هينزل داعش ويقتل تحت عنوان هذه الآية الكريمة التي يقول فيها ربنا سبحانه وتعالى في سبيل الله الذين يقاتلونكم. ما خدش باله منها أو مش عايز ياخد باله منها. فيبقى في فرق كبير بين النص بفهم هذا المتلقي وبين فهم النص الشرعي الذي ندرسه في الأزهر، وبين بقى تطبيق النص. طب نقاتل ازاي؟ لازم تحت راية الجيش وليس تحت راية عمية كما ثبت في الحديث. صاحبنا ده بيجي لا مؤاخذة قال تعالى فويل للمصلين. الله، ايوه صحيح. اجي اقول له لا، ربنا ما قالش كده. قال لا، قال كده. ونقعد بقى نهاتر مع بعض. هو ربنا قال فويل، بس ربنا قال فويل للمصلين، لكن قال الذين هم عن صلاتهم ساهون ولا تقربوا الصلاة. ايوه قال وانتم سكارى حتى تعلموا ما وهكذا. فالمهاترات بتاع اخواننا دول مهاترات مش هتبقى. ليه مش هتبقى؟ لان الناس هتكتشفهم وهتعرف انه كله ده جال في ده، جال في عبط، في شبط، في حاجات زي كده. ليس اول الاصوات وليس اخرها ولا اخرها ولا حاجه. ده في كل عصر بيطلع لنا نفس الكلام ده. من ساعه الامام السيوطي قال ده في واحد خرج برضه بنفس الطريقه بنفس الكلام. كان عندنا واحد هنا في مصر سنة 30 كان اسمه محمد أبو زيد الدمنهوري. أيوة. واتحكم عليه في البتاع ده. سيبك من الأحكام، نفس الكلام. لما تيجي تسأل أصحابنا دول عن محمد أبو زيد تلاقيهم ما يعرفوهوش. ده نزق ومشرب شائع وذائع، ولكن لم يبقى. هل في حد حتى من كبار علماء الأزهر يعرفوا محمد أبو زيد الدمنهوري؟ ما خلاص اتنسى. هل يعرفوا محمد نجيب
الذي أنكر الصلوات الخمسة وكذا إلى آخره ما اتنسى خالص. وهكذا. كل دول هيتنسوا بمجرد اختفائهم من الصورة. مولانا الإمام الأستاذ الدكتور علي جمعة عضو هيئة كبار العلماء بالأزهر الشريف، شكر الله لكم. أهلا وسهلا بكم. أعزائي المشاهدين، دمتم في رعاية الله وأمنه، إلى اللقاء.